السلام عليكم صحاباتي، اخباركم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ اموركم مزيانه؟ كلشي بخير؟ البنات، اليوم ان شاء الله غندير لكم واحد الجولة في تحت الطلب ديال صحاباتي الجدادات. تنقول لكم مرحبا والف مرحبا بكم. وخرجت البنات هكا تقديت الباميه اللي هي الملوخيه. وليد، تا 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 ولودي، تا ماما، اش تا هبطوا. تبارك الله البنات، الخضرة ما شاء الله. ال supermarché اللي تحت الدار عندي، تحت من الدار تقريبا، تحت من الدار. فهمتي؟ حتى الباميه عندهم خضرة. انا جبتها البنات، جبتها من congelée. حتى وليد لا. بس بالنسبة للماعن تنقلب على moule داك اللي كيجي بنات زيكزاك، اللي كيجي فيه متقوب من التحت. عندي كلشي بايركس بس ما عنديش. واو، هذه البوزه. شوفوا البنات، قال لك هذه البوزه. والد فرجيني، والد فرجيني. شوف تبارك الله. اجي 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 لامك هنا. تعال وليد، اجي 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 وليد، وليد تعال فرجيني يا وليد، فرجيني. قال لك هذا ديال البوزه. اجي شوف شحال البنات هاد السربيتات هادو. قال لك 5 دولار. يعني شوف البنات بشحال. البنات كلشي كاع الاثمنه عندهم بالدولار. رجع صورنا. قال لك وليد صوري لهم هادي. واو، هادي البنات ديال الماعن هادو البنات 5 دولار، 50 درهم. هاد السريبيتات صغيورين لا علاقه. يلا اجي ناخذ wet wipes، اجي ناخذ les lingettes الوالد. باي اللي جا مع الولاد هنايا. البنات شحال فينا تلقى الكوسه ديال القهوه. ولد مشى للخضره، قال لك هو باغي يتقدر راسو. الكاس داير دور. خديت دابا الوالد ديالو، خديت البنات flan باش نديرو في العشية هكا نتبردوا به. ودير البنات كاع كيك. يلا رجعوا لماما دوك جميع انواع ديال les cakes ما كيعجبونيش الصراحه. صحاباتي، انايا راني نصبت البنات الملوخية اللي هي الباميه، وكنت باغا نصور معكم الطريقة وكيفاش كل شيء، ولكن درت live، وال live فيه الوصفة، فيه الطريقه، وجمعت مع البنات، مع صحاباتي كاملين. شكرا لكم اخواتي من القلب. راه الوصفة البنات من de A à Z، وفلفلت معها البنات الروز بالشعريه حتى هو. وغنوريكم البنات الطبق الرئيسي، الطبق النهائي. كنسخن البنات الماء، غادي نكبو، غادي نسد عليها صافي البنات ونخليها طيب مع اللحم. وهذا الشيء اللي كاين كبيداتي. البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الباميه. والله البنات الا كتجي المرقه ديالها معلكه مع التوابل ومع البصله ومع القزبر. درت واحد الضمة كبيرة ديال القزبر، يعني درتها على حقها وطريقها. وجا محمد من الخدمه، نعطيه دابا غير معلقه وياكلها البنات. ودرت واحد العويصير وانتم مالين الخير. المهم البنات، على بركة الله غنبداو. البنات غنبداو اول حاجه، غنبداو بالكوزينه، la cuisine تراراران. المهم البنات، عندي البنات في الكوزينة عندي هاد الكليسه هنا. هذا البنات راه كان بالكو عندي، كان بالكون التي ما نبانش هنايا في المرايه. كان عندي بالكون هنا البنات، ودرناه دخلناه في الكوزينة ودرناه البنات كليسه، درناه كليسه على هذا الشكل هذا. والبنات هاد الحيط هذا راه ماشي حيط، هذا راه غير تيقولوا gypsum board، gypsum board البنات. هذا راه غير contreplaqué، ماشي يقولوا ليه صراحة الله. يعني البنات، يعني هذا كان بالكون كيطلع على البالكون ديال الصالون، فالبنات داروا لينا بحال الحيط. الا شفتيه تقولي حيط. راه يلاه البنات شوفوا وليد فين لايح ليا وليد هاد السكوشي. قال لك يا لاله تيلعب بيها، تيلصقها في الحيط وكتبقى لاصقه. المهم درنا البنات هاد الديكورات. شوفوا، اي حاجة ديكور في الدار هو من الصنع ديال اللي جاو صلحوا لينا الدار، هما اللي قادوها لينا صراحه. هذاك البريريد ديال المغرب اكيد. هنا البنات فين كنشر عندي، هنا البنات فين كان البالكون، كنا كنوقفوا هنا وكنبدا نشر. والبنات هذا كان عندي حمام هنا، كانت عندنا دوش في الكوزينه، كان عندنا دوش، الدوش الثاني، ودرناه البنات store. راني مصوره معكم بزاف المرات، الا بغيتو نعاود نصوروا معكم ماشي مشكل. البنات بالباب ديالو مسدود، كنسدو كبير البنات. الفوطويات، هاد الفوطويات الصغيورين، ماما محمد طلبات هادو، طلباتهم اونلاين كيجيبوهم باش والد ما يوسخهمش، حيت البنات في الباج وانا كنتعذب في التصبان ديالهم. فقالت لي حياة احسن حاجة اي حاجة عندك، قالت لي نشريو ليها الغلاف يتغلفوا مادام عندك وليدات الصغار. قالت لي هكا، قالت لي كانوا وليداتي. ودرت ليها البنات هاد الزربيه الصغيوره، ولكن في الشتاء راه عندي زربيه الله شريناها في البوردو كبيرة كتغطي ليا كاع هاد l'espace كامل. كاع d'espace. وهاد الكراسة البنات راه يلا صبنتهم حتى هما. واحد الاخت متتبعه قالت لي: حياة، واش هاد الكراسة اللي عندك كتصبنيهم؟ واش ما تيخنازوش ملي كتصبنيهم؟ ابدا ابدا، انا راه ملي شريتهم كنمسحهم، وانا وعرفتي واخا اللي كنمسحهم تيبقاو ليا مطبعين وموسخين. قلت والله يا باباكم حتى غنصبنكم، واللي ليها ليها. صبنتهم البنات بالشيته بالشيته، ولاو البنات نقا من الحيط الابيض، عرفتي ولاو البنات نقيين، عرفتي راه كانوا حالتهم. صبنتهم ولكن كنخليهم في الشمس، كنخليهم في الشميشه واحد 3 ايام في الشمس حتى كيتقرملوا، ما كيخنازو ما حتى حاجه، بالعكس كيتنقاو، كيخنازو ما والو. وهذا الشيء اللي كاين البنات، هذا هو البالكون، درنا فيه البنات كوزي، درنا فيه جليسه. خاصني البنات غير واحد الطويبله، كانت عندي طابله ولكن البنات تصدات ولحتها كلها، تصدات ليا. وعندي كانوا عندي واحد ثلاثة دوك الطابلات، تجي وحده كبيرة تحت منها وحده، تحت منها وحده، حتى هي البنات كانت عندي، ولكن دغيا كيتهرسوا دغيا، ما عندهم حتى شي لا راس ولا ساس. والبنات هاد الحويط هذا كنبقى نحفظ انا ووالد: يلا وليد، ما هذه؟ موزه، دجاجه، ورده، زيتون، زيت، حليب. كنبقى البنات اي حاجة باش يبقى عاقل عليها كنلصقها في الحيط. راه البنات راه اخر مرة راني سبقت معكم الدار، راكم شفتوني، واخا البنات شي عجبو الحال وشي ما عجبوش الحال. والبنات هادي الثلاجة دايرين البنات هنايا، خاشينه هنا، دايرين لها دايرة من نهار هنا، دايرة من نهار. وهادي البنات هي الدخله. وباغا البنات هاد الثلاجة البنات هاد راني مغلفاها هي البنات في الرمادي ال gris، ولكن البنات كتصدى ليا، فجبنا ليها هاد ال papier هذا وكنغلفو. فدابا ان شاء الله غنجيب واحد المعلم اخر، وغلفنا غير حنا، غنجيب واحد خاص تغليف الثلاجة وغيغلفها لي، راه باقا جديده، عامين ما عندهاش عامين في حياتها. فالمهم البنات عندي هاد الجليسه هنايا، وغندخلوا دابا للكوزينه. دابا الكوزينة كتبدا من هنا، من هنا الكوزينة كتبدا من هنا للفوق كتبدا. المهم البنات غنوريكم هاد الجهة هادي. البنات انا كنصور معكم تحت الطلب، انا راه صورت معكم ديك المرة داك العام، صورت معكم الدار عندي وتحت الطلب ديال البنات الجدادات. مرحبا والف مرحبا بكم عند اختكم حياة. وقلتوا لي: حياة، عافاك صوري لينا دارك بالتفاصيل. فبلاتي نقص من الروز، فاكيد على الراس والعين. فالبنات هنا كيجيو عندي بلاكارات هنا من الفوق، كيجيو البنات هنا بلاكارات. هنا البنات ادعيه: الله الله ربي ولا اشرك بربي شيئا. الا بغيت نحفظ شي دعاء تنكتبو، تنديرو في ورقة وتنلصقو في البلاكار، فين ما مشيت كنحفظو. فهادشي كاين مثلا بلاكارات. وهاد الديكور هذا حتى هو داروا ليا البنات اللي جاو صلحوا ليا الدار، البنات هما اللي داروا لي هاد الديكورات كاملين البنات. وهاد الطحانه هادي، سمحوا لي، هاد الطحانه راه يلاه جابها لي محمد جديده، جابها لي ديال الزاج. انا عندي بلاستيك، عندي طحانه بلاستيك، كنصورها نوريها لكم، ومحمد جابها ليا فحطيتها هنا ديكور. قولي واش نحيدها ولا لا البنات؟ وانا البنات جبت التحاليل ديالي، ديال التحليله ديال اللي قلت لكم ديال جرثومة المعده، راني جبت التحليله وغنقول لكم البنات في الاخر اشنو قالوا لي. فالمهم البنات هنا الديكور البنات، les lingettes ديال الوالد كنبقى حاطه هنا، هذا الدواء ديال الوالد. الوالد ملي تزاد كنعطيه البنات فيتامينات، حيت الوالد ماكلتو قليله، ما تيتغداش بزاف، فكنعطيه البنات هاد Pédiavit multivitamine وهاد Pédiafer ديال الحديد، le fer. المهم كبيداتي، وعندي البنات هاد الديكور هذا، هاد الديكور هذا هما البنات حتى من هاد الكيسان، وهادو عندك هادو تا هما، هذه حتى هي داروها لينا البنات، داروها لينا ملي صلحوا لينا الدار. وليد الخانز هرسها لي الخوينز. فالبنات هذه هي حاطه هنا، هذه هي هاد الماكينة حاطه هنا. وراه عندي البنات قلت لكم عندي طحانه ولكن ديال البلاستيك، عندي هذه مع هذه، يعني كيجي معاها طقم مع ديالو. فمحمد جاب لي وحده ديال الزاج يعني كبيره. قلت لي محمد: هذه خويا ديال اللي عندهم المحلابات وكيطحنوا العصير، يعني هذه جبتيها لي واقيلا باغي تحل شي محلابه. فالمهم كبيداتي، عندي مثلا بلاكارات لتحت، عندي الفوق بلاكارات وعندي لتحت، عندنا الله سبحانه وتعالى. هانتوما كبيداتي، وعندي البنات هاد الكراسة راه عندي 6 منهم، حاطه البنات 3 في الكوزينة وحاطه 3 في الصالون، غادي مشادين ليا l'espace بزاف. فالمهم غندوزو البنات الجهة الاخرى. عندي البنات هاد ال couleur هذا ضروري في اي دار لبنانيه، كتلقاي عندهم هاد الثلاجة ديال الماء، وكيجيبوا لينا، حيت حنا كنشربوش الماء الروبيني في لبنان. الماء الروبيني عندهم تقدري تعومي به وتقدري تجيك شي بكتيريا وانت كتعومي، فعساك الا شربتيه مشات كرشك. فضروري كتلقاي عندهم هاد ال couleur هذا. ديال الماء السخون والماء البارد. وكيتجيب لك الشركة من السيمانه لا كيجيبوا لينا 8 ديال البوديزات في هذا الماء 8، وكيدوزوا ليه 2 سيمانات وكنشربوا الماء الناس بارد. في الصيف كتحطي وكتشربي. وعندي البنات هاد الجهة، هاد ال partie هادي دايرة فيها واحد الفرع، دايرة فيها البنات البلاكار، دايره فيه فران ديال الضو، ودايره فيه البنات بلاكار، ودايره البنات، سمحوا لي كيبانوا رجليا تما، لابسه شويرط، لابسه شورت وكيبانوا رجليا. وهاد الماكينة الصابون دايرها البنات هنا، ودايره البنات هنا تما الشبكة ديال المواعن. وهنا البنات عندي بلاكارات. نتوما للخير، هانتوما البنات بلاكارات الفوق كلهم. وعندي البنات تما المجله يعني لافابو تما، وبلاكارات هنا دايرة البنات كاع المواد ديال التنظيف ديال الماكينة دايرهم هنا لتحت، وحاشاكم الطارو الزبل تا هو دايرة لتحت. وهذا البنات الماء ديال الشريب صالح للشرب، ملي كنبغي نطيب نسلق شي حاجة تيكون الماء حدايا هنا. الماء ديال الروبيني عندهم هما الماء ما صالحش لا للطبخ ولا للسليق ابدا. فالمهم البنات هنايا عندي البوطه، المقيريج هذا، وهذا البنات ديال العطريه. هذا البنات كنحمق. شوفوا وليد، شوفوا وليد الفضايح اللي كيدير ليا، كيحيد ليا السميات وكنبقى انا ما عارفاش هادي اش من هادي، هادي من هادي. فالمهم البنات هادي نفعاتني ديال التوابل. شوفوا البنات كندير فيها التوابل، كندير فيها كاع التوابل البنات اللي بغيتو كنلقاه، وكنبدا نعمرهم ملي كيخواو. خاصني ندير السكوتش ولا اللصقه. هادشي اللي كاين كبيداتي، واسم الله حاطاه حدايا، وبلاكارات هنايا. هذا البنات لاهوط. ما كنخدم البنات ملي كنكون عندي قليان ما عندي شي حاجة. والبنات هذا الفران المسند الرسمي، هذا الفران طيبي فيه عجل وتخشي فيه، هذا فران كبير. فالبنات هذا بلاكار، هذا فران كبير البنات باقي جديد، طيبي فيه عجل وبقره وطيبي فيه عود تبارك الله. وهذا الشيء اللي كاين تحت الطلب ديالكم. حياة عافاك صوري لنا الدويره ديالك. الله يجعل ربي يعطي كاع الناس اللي ما عندهاش دويره ولا باغا كتقلب على دويره، الله يجعل ربي يسر لكم في شي دويره هكا وتكونوا مرتاحين فيها، الله يرزقكم. الناس بالنسبة للزريبيه هذه عندي خفيفة، وفي الشتاء كندي وحده ثقيلة، وهذه البنات خاصني وحده اخرى باش نبدل بها، يلاه صبنتها. وهذا الشيء اللي كاين كبيداتي. دابا غنقدر ندخل معكم للصالون نصوروا معكم. المهم غندير لكم البنات جولة واخا تكون شوية طويلة، كملوا شوية بشوية. ودايره البنات هاد الزريبيه على قبل الوالد كيجي تيبقى يدير ليا الماء شر ويبقى يلعب ليا في الماء، ما كنلاحظوش. المهم البنات بالنسبة قلت لكم اي ديكور تلقاو معلق في الحيط ماشي انا اللي معلقاه، معلقينه البنات. هذا مكتوبة فيها الله هو الله هو الله لا اله الا هو، دي ايه الكرسي، وهذه البنات هي ايه الكرسي. بجوج هما البنات، بجوج هما صحاباتي هما معلقينهم ليا. ودابا البنات غندخل معكم الصالون، دابا غندخل معكم فكبيداتي. بسم الله الرحمن الرحيم. فبالنسبه للصالون البنات، انايا كان عندي الصالون، كان عندي هاد المهم غنوريكم ندير لكم جولة فيه. الصالون واخا صغيور ماشي مشكل، قاضي الغرض. ما كرهتش البنات، هو تبارك الله المساحة ديالو راه كبير. هو الصالون البنات انا مقسماه، هو تبارك الله نوريكم الجهة الاخرى اللي من ورايا قد هاد الجهة، يعني عندي صالون يجري فيه كما تنقولوا العود، نربط فيه الخيوله ما شاء الله هنا. ولكن كون كان صالون مغربي غادي يبان همه والشان، ولكن هنا راه لا علاقة بالصالون. ما كاينش شي واحد اللي غادي يخدم ليا الصالونات المغربيين، ولا بغاو يخدم ليا خاصني شي 20,000 دولار، يعني شي 20 مليون غير باش نفرش الصالون. البنات فالمهم كبيداتي عندي هنا البنات هاد الديكور، عندي التلفازه تما، عندي هاد الديكورات، يعني شي حاجة بسيطة البنات. ديك البنات التصاور ديال شجرة العائلة ديال محمد وخواتاتو هما صغيورين. البنات الا جيت نوريكم التلفازه غنبان انا ما دايرهش الزيف. هنا البنات حاطه البنات هاد الديكور ديال الورد بالزاج، دايرة هنا القران الله العظيم قران. هادشي البنات. هنا دايرة بلاكارات هنايا، هاد البلاكار الصغيور تندير فيه البنات هنا المناط، الا جا عندي شي واحد مثلا في الشتاء وبغى يدير وبغى يشري البنات المينطات عندي تما، ها نتوما. تلوحيهم على رجليك في الصيف. دابا البنات الشتا راه تنجلسوش في الصالون، الصالون راه تنجلسو ما تنجلسش فيه، راه عندي فيه الموت الكحله. فهادشي اللي كاين البنات. هادو البنات جابتهم ليا خالتي فاطمة الله يطول عمرها، جابتهم ليا بجوج. قالت لي واحد خليه لعدوسك وواحد خليه لك نتيا. فماما محمد قالت لي خليهم ليا هنا ديكور قالت لي. وهادو البنات كانت جابتهم لي اخت محمد ما نبانش انا. المهم بالنسبة للجهة ديال التلفازه عندي ها هي ديال التلفازه، فجوج كراسة. هذا كيجي جا من الشركة توصايه، هما اللي كيخيطوه ليك، ولكن ما كاينش محسن من الصالون المغربي، كذب عليك اختي. والبنات هذه الدريه خاصة عطيني واحد المسيحه ما مسحتش البنات من نهار كنت جبتها. البنات عقلتو جبت دوك جوج عيالات مساكن عاونوني، راه بقات فيها ساعة ونص وهي كتمسح لي في الدريه، ساعة ونص هي كتمسح فيها. فهاد الشيء اللي كاين كبيداتي، كنتمنى نكون كنصور معكم مزيان. وهاد الطابله البنات راه كتجي ensemble، هاد الطابله مع الكراسة ديالها اربعة، كرسي هنا كرسي هنا، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، وكرسي تما وكرسي تما. كيجيو البنات مع الطابله وكيجيو مع هاد اللي في الحيط كيأذن العصر، اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله. وعندي البنات هاد البنات راه طابله، بسم الله الرحمن الرحيم، هادي راه طابله دي راه رخامه هادي، هانتوما راه رخامه كبيرة، دوك الرخامات اللي تيكونوا في الفيلات الكبار، الرخامه وكتكون البنات بحال البودره كبيرة، راه ديال الزاج ما نقدرش نهزها، محفورة. داير فيها البنات هنايا قران كبير، راه هو هذا انا هزيتو وحطيته هنايا يبقى مفتوح هنا باش ربي يفتحها علينا. فالبنات دايرة هنايا بنات تما كاينه الويفي. ووالده البنات درنا ليه هاد البيرو البنات، شي هاد ال fauteuil هذا البنات، هاد ال fauteuil هذا دايرة هنايا. فالبنات انا باش ندير بان ندير البنات واحد الصالون زعما كنا هكا مدور مربع، فحطيته هنا باش يجي البنات الصالون يجي مجموع، فهمتوا؟ فهمتوني؟ يجي مجموع البنات، الصالون يجي هكا مجموع. فالمهم كبيداتي تما ديك ال rideau البنات خاصو واحد الصبينه حتى يسالي الصيف ان شاء الله وغندير المصبانه. راه عام ونص ما صبنتوش هو البنات، حيت صعيب في الفكان ديالو، خاصني نجيب شي حد هو اللي يفكو ليا ويصب يدي يصبنو ويرجعو يركبوا ليا. فالبنات واخا نصبنو غير من العام للعام ماشي مشكل. والبنات هذا البيرو ديال الوالد جابتو ليه عمتو. وهادو البنات الكتوبه ديال الوالدة البنات، شوفوا الصراحة عطيتهم 100 دولار هما دايرين البنات. شحال دايرين الكتوبه ديالو؟ دايرين البنات 62.70 دولار. شو البنات هادو البنات كيجيو البنات ديليفري، كيجيو البنات اونلاين، كيجيبهم ليك حتى للدار. كتوبة ديال الوالد هانتوما، اسم الطالب وليد بغدادي واسم ولي الامر محمد بغدادي. فهمتوا البنات؟ لغتي فرحي، يعني ال English ديال l'anglais، هانتوما البنات اوكسفورد، يعني النسخة الثانيه، حيت دابا هو غادي يدخل KG 2 ان شاء الله. الله يحفظ لكم وليداتكم. وهادو البنات الكتب ديال العربيه، شوفوا العربية شحال من كتاب، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية الكتب ديال العربية وغير واحد ديال ال English. وهادو البنات جابهم لي البارح، خلصوا كتب shop، جابهم لي البنات في الدار، جابهم لي حتى للدار كبيداتي. المهم بالنسبة للبنات هاد الطابله ديال البنات، الطابله ومن نهار اللي خيطنا ال rideau هو اللي خيط لينا البنات هاد الغطا ديال الطابله، وهاد الغطا ديال الطابله هو اللي خيطهم لينا. ودرنا فيهم البنات هكا ديكورات خفاف. وهاد ال lampadaire وهاد الشيء اللي كاين كبيداتي. انا دابا في الصيف راه كنفرش البنات غير هاد الزربيات اللي كل fauteuil تنحط تحت منه زربيه صغيرة. اما في الشتاء راه كنفرش زربيه كبيرة هنايا وزربيه كبيرة في الجهة الاخرى، انا غنصورها معاكم. هما كبيداتي تما المراية ما بغيتش نبان تما، غادي نبان بلا زيف. هنا البنات عندي هاد المراية ما كرهتش البنات، عندي واحد جوج ديال طابلوات، بغيت نبدل شوية نحيد المراية من تحت من فوق، حرقت لي المخدات. ان شاء الله الله ييسر الامور. وباغا نحيد هاد ال rose، قولوا لي البنات الله يعطيكم السر البنات تبارك الله من مغربية الفنانات، قولوا لي بغيت نحيد هاد ال rose وندير شي لون ديال المخدات في لون اخر، قولوا لي اش من لون. صافي مليت البنات عامين وانايا هاد ال rose في وجهي طلع ليا في الراس. صافي البنات، وهذا هو الصالون الصغيور ديالي. فقولوا لي البنات كي جاكم الصالون صغيور. وغنوريكم البنات الجهة الاخرى وكملت الدار البنات حتى الفيديو القادم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. قولوا لي واش نكمل لكم. صحاباتي، بالنسبة للجهة الثانيه، شوفوا البنات، بالنسبة لهذا الصالون راه النص ديالو كله البنات غادي في هذه الجهه، كله البنات هذا الصالون غادي في هذه الجهة هذه. يعني عندي البنات الصالون النص ديالو عندي خاوي خاوي البنات. فحاطه البنات هذيك الايه ديال اسماء الله الحسنى. ما كرهتش البنات واش هاد الايه نحطها في بلاصة هاد المرايه. قولوا لي البنات الراي ديالكم، ولا المراية جات هنايا زوينة على حساب اللون ديال lampadaire. حتى هادي هي فيها ال marron. عندي البنات هنايا واحد التريه هكا صغيرة نازله فوق الطابله. والطابله البنات الا جاو عندنا شي واحد بغى عارضين على شي حد، يعني عندنا ناس. شوف البنات، بالنسبة للكراسه جوج نحطهم هنا. الناس راه كانوا عندي في الطابله، كانوا عندي تقريبا ست الكراسة كبار، ولكن كبيداتي دوك الكراسة كلهم داروا عياو، فصدقناهم وبقات عندنا البنات غير هاد الطابله هادي. بقات عندنا هاد الطابله، درت لها البنات هاد القلع. الا جاو هنا مثلا عندي ناس كتار وكانوا ملا، حيت حنا كناكلو البنات دابا مؤخرا كناكلو غير في الكوزينه، كناكلو دابا غير في الكوزينه. فدابا البنات الا جا عندنا شي واحد ضيف ولا شي حاجة كنجلسوا البنات هنايا، وتما البلاصة ديال محمد تيجلس تما في الكمبيوتر ديالو. وهذا الشيء اللي كاين البنات. وهاني تما واحد تما حتى هي ديك مراية ومكتوبه فيها لينا البنات. راه من ايامات ماما محمد ملي تزوجت، راه تقريبا شي غادا 60 عام، غادا 50 عام، 50 عام البنات. شنو نقول لكم، راه اخت محمد كبيرة عندها 47، يعني قولي 50 عام البنات. وهي هاد الفيترينا كاينه هنا في الصالون، فهازه البنات، هازه بزاف، واخا كبيرة وضخمه هازه ودايره الصح، العود ديالها الصح والمعمول، يعني مخيره. فهاد الشيء اللي كاين البنات. هذه هي الطابله من التحت، كتجي هكا منقوشه من التحت، حيت البنات بابا نجار، فاي حاجة ديال العود كنشوفها كنتاثر، كنتفكر بابا الله يرحمه. بابا كان نجار محترف الله يرحمه ولي برحمة الله، وكان البنات الا دار شي حاجة كيتقنها من قلبه، من القلب ديالو. وهذه هي الكوزينة والصالون ديالي صحاباتي. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. واجي البنات نطيب معكم الغدا، وان شاء الله تتمة ديال الفيديو القادم. الى عجبكم التصوير قولي حياة كملي لينا، قولي لي حياة كملي لينا التصوير. وشوفوا البنات، بالنسبة للتلفازه راه هرسها ليا والد من تما، راه تقريبا شي 4 شهور ولا 5 شهور ومهرسها ليا. وغادو كتهبط البنات، راه دارت داك الخط من تما وكيهبط، غتبقى بشوية بشوية حتى كتبدا غتمشي لراسها. واش غندير؟ وليدات الصغار شاف شي حاجة في التلفازه كيضرب واحد، كيضرب واحد، ناض حتى هو ضربو، قال لي ضربته، دار لي ديدي، ايوا ودار لينا ديدي التلفازه. شوف البنات، الهوا راه كاين برا كيتحرك، ولكن الدار راه سخونه. يلا كبيداتي.